عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم محبتي في برنامجكم لحظات قرآنية. وهذه الحلقة رقم 587، ولا زلنا في موضوع الصلاة الشيطانية للخلفاء الفاسقين في الفتوحات. أفظع شيء في الفتوحات، يعني في الكفر بتاع أبو بكر وعمر والناس دي، أنهم يفعلون كل هذه الجرائم ويقول لك ربنا اللي ده مشيئة ربنا. يعني استغفر الله العظيم، اتخذوا ربنا لعبة، يعمل كل اللي يعمله ويقول لك ده ربنا اللي عايز كده، يعني ربنا تبعه. وعلى فكرة هم قالوا كده برضو وقت نزول القرآن، وربنا رد عليهم. يعني أكتر، يعني ربنا سبحانه وتعالى بيقول لك إيه؟ إن جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. بيقول عن العرب: وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. يعني ربنا أمرنا بالفاحشة. الرد: قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط. ربنا بيأمر بالقسط، لكن هم كانوا بيعيشوا في الظلم ويقول لك ده ربنا ده أمر كده. وبين حتى لما كانوا بيعبدوا الملائكة ويقول لك دي بنات الله، فيقولوا وقالوا لو شاء الرحمن ما عبدناه. ربنا يرد عليهم ويقول لك ما لهم بذلك من علم إن هم لا يخرصون. سورة الزخرف الآية 20. بل حتى لما كانوا بيقعوا في الشرك يقول لك يعني ده ربنا اللي عايز كده. وربنا رد عليهم وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء. ربنا بيقول كذلك فعل الذين من قبلهم. يعني الذين من قبلهم نفس الكلام، يقعون في الشرك ويقول لك ربنا اللي عايز كده. وبعدين بعد كده ربنا بيقول وقال الذين أشركوا، قال بعد كده وده إعجاز، قال سيقول الذين أشركوا. يعني بعد نزول القرآن هيجي نفس الناس المشركين دول اللي هم العرب دول، ويقول لك هيقولوا ان ربنا سبحانه هو اللي اراد كده. سيقول الذين اشركوا لو شاء الله وما اشركنا ولا ابونا ولا حملنا من دونه من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا. يبقى اذا بقى هم عندهم في عقيدتهم ان هم يعملوا الظلم ويقول لك ده ربنا اللي عايز كده. وعلى فكرة ده اللي هو كانت يعني بعد في العصر الأموي دي أصبحت شيء ثابت جدا اسمه عقيدة الجبرية. يعني يقول لك ربنا اللي شاء ان الحسين يتقتل في كربلاء، احنا من انت تقدر تعترض على رأي ربنا؟ يعني بينسوا طبعا ان الانسان هو الذي يشاء، والله سبحانه وتعالى يؤكد مشيئته. يعني اذا شاء الضلال ربنا بيزيده ضلال، اذا شاء الهدى ربنا يزيده هدى. واحنا اتكلمنا في ده كتير قوي. لكن الشيطان جعل الخلفاء الفاسقين ينسبون بغيهم الى رب العزة جل وعلا. يعني يقتلون ويسبون النساء ويغتصبون وينهبون ويقول لك ده ربنا اللي عايز كده. ونسوا ان ربنا سبحانه وتعالى قال ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. لكن لم يتذكروا. ربنا يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر. هم نسوا العدل ونسوا الإحسان وقاموا بالبغي والعدوان. هنستشهد بقى ببعض حاجات من الروايات، ونبدأ بس الأخ عمر. الرواية بتقول فجمع عمر الناس واستشارهم وقال هذا يوم له ما بعد وقد أصرت إلى كذا كذا كذا. أقول لك حتى فإن فتح الله عليهم سبيتهم في بلدانهم. يعني إذا بقى مين بقى اللي بيفتح؟ مش أنا، ده ربنا. وفي ذكر خبر بيروز بن الأهواز تقول وتقدم المهاجر فقاتل قتالا شديدا حتى قتل ووهن الله المشركين حتى تحصنوا. يعني اللي هزم المشركين ربنا حتى تحصنوا في قلة وذلة.
وفي مصر يقول فلما التقى المسلمون والمقوقس بعين شمس واقتتلوا فنادى عمر مش عارف ايه باصحاب النبي، فقال لهم فبكم ينصر الله المسلمين. وفي رواية ثم مضى حتى قدم جلولاء فحاصرهم في خندقهم وأمد سعد المسلمين ولغاية الفرس فاقتتلوا فأرسل الله عليهم الريح حتى أظلمت فتحاجزوا. يعني ربنا اللي أرسل الريح، يعني ربنا هو اللي بيساعد المعتدين. وفي رواية تانية وكان أهل الصخر حيث أخذوا الطريق على المسلمين وقد توفت المسلمين أمدادهم وأمشركا فاقتتلوا ففتح الله على المسلمين وقتل المشركين وأصاب المسلمين منهم مصاب. ربنا اللي فتح على المسلمين وربنا اللي قتل المشركين. ورواية فخرج عمر من الغد يتوقع الأخبار فجاء واحد قال له يا أمير المؤمنين أبشر فتح الله عليك وأعظم الفتح. يعني هو ربنا اللي نصره. وسعد بن أبي وقاص كان مريضا في القادسية فلم يشارك في القتال فقال شاعر يهجوه نقاتل حتى أنزل الله نصره وسعد بباب القادسية معتصم. يقول لك أنزل الله نصره. وفي رواية فتقدموا فيهم أبو بردة وتبعوا ناس وفتح الله على المسلمين وظفروا وهزموا المشركين. ده ربنا اللي بيفتح عليهم. ويقول لك وكان عمر يسأل ركبان من حين يصبح إلى انتصاف النهار فلما لقي البشير سلام يعني فأخبره فقال يا عبد الله حدثني قال هزم الله المشركين. يعني ربنا اللي بيهزم المشركين. وفي ذكر فتح كرمان فاقتتلوا في أدنى أراضيهم ففض الله تعالى المشركين. وذكر خبر بروز بن الأهواز وعزى موسى على الناس فانفطروا وتقدم المهاجر فقاتل حتى قتل ووهن الله المشركين. احنا قلناها قبل كده. في فتح البصرة وألقى الله الرعب في قلوب الفرس فخرجوا عن المدينة إلى آخره. وأخلوا المدينة وتخلى المسلمون فأصابوا متاعا وسلاحا وسبيا. السبي اللي هم اللي هو الأطفال والنساء. فاقتسموه، قسموا العيال والنسوان عليهم وأخرج الخمس منه بيطلعوا الخمس وبعتوا لعمر في المدينة. تخيل بقى عيال صغار وأطفال ياخدوهم بقى من هناك من العراق أو من خراسان أو من أوسط آسيا يمشوا بيهم لغاية لما يصلوا المدينة يكون مات معظمهم والباقيين يتوزعوا عبيد. ده بقى اللي عمل الخلفاء الفاسقين. محدش قال كده، احنا قلنا قبل كده بقى. يعني ليه الناس ساكتة؟ المهم يعني تخيل انت كده حد يقتل عليك وياخد مراتك وياخد عيالك وبناتك ويغتصب مراتك ويغتصب بناتك الكبار واللي عيال صغيرين ياخدهم ويوزعهم. الام تروح في ناحيه والاخت تروح في ناحيه والبنت تروح في ناحيه، ده ياخدها فلان وده ياخدها علان وده تروح المدينه وده يتباع. ثم قاتلوهم فهزمهم الله واصاب المسلمون مغانمهم واصابوا في الغنائم صفتا فيه جوهر. ده برضو معركه قاتلوهم فهزمهم الله، هزم الله المشركين يعني. واصاب المسلمون مغانمهم واصابوا في الغنم صفتا يعني حاجه مليانه جواهر وخدوه. وطبعا بالاضافه طبعا الى الحاجات التانية يعني. واحد منهم بقى يقسم على الله ان يهزم المعتدين، يقول لك يا رب لازم تهزمه. تقول رفع حصرهم اشهرهم واكثروا فيهم القتل واشتد القتال. قال المسلمون يا براء اقسم على ربك ليهزمنهم لنا. قال اللهم اهزمهم لنا وكان مجاب الدعوه فهزموهم حتى ادخلوهم غلدهم. يعني استغفر الله العظيم بيشغلوا ربنا عنده. روايه اخرى فالتقى النعمان والهرمزان باربك فاقتلوا قريش ثم ان الله عز وجل هزم الهرمزان. يعني ربنا جيش يعني ضمن الجيش بتاعه. قال احدهم عن قتل عمام بن مقرن احد قاده البغي فلما انهزم المشركون انت اتيته وهو كان طبعا بيموت من الجراحه ومع إداوة فيها باء فوسط وجهه تراب فقال ما فعل الناس؟ قال فتح الله عليهم. قال الحمد لله هو مات في 60 ده. أنا آسف طبعا واحد يعني بينفعل، لأن الناس دي ظلموا ربنا سبحانه وتعالى
وظلموا ملايين الناس الأبرياء الذين لم يقاتلوا. يعني نستكمل في حلقة القادمة. أهلا وسهلا بكم أحبتي ورجاكم العادات القرآنية وفي قناة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك. وعليكم السلام.